السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، متتبعي قناة مغربي في فرنسا. اليوم عندنا واحد الغلاي الكتريك ولا سخان ديال الماء الكتريك. ما تيخدمش، ما تيشعل ما والو. تنديرو البريز ما تيشعل ما والو. المهم حنا غنديرو البريز ديالنا في الضوء، ها هو. وكنشعلوها ما كيشعل والو، ما فيه لا ضوء لا والو، ها ما فيه حتى شي حاجه، والو ما كيشعلش، ما فيه والو. المهم حنا غادي نحلو وغادي نشوفو منين جاي العطل ديالو ونصاوبوه بجهد الله. يلا على بركة الله نحيدو البريز من الضوء ونحيدوه هو من بلاصتو، نحيدو من هنا وغادي نحلوه. عنده واحد 3 ديال الفيسات هنايا، 1 2 3 نحلوهم. ونشوفوا المشكل ديالو منين جاي. هاد الصراحه هاد الغلاي هذا تينفع بزاف حتى هو، وتيسخن الماء دغيا زعما، والصراحه وتينفع. ها الفيس الاول زعما الصراحه الناس تيستعملوه مزيان هنايا، حنا نيت كنستعملوه مزيان الصراحه، كينفعنا زعما الصراحه وكيعاون. وفيهم الصراحه فيهم بزاف ديال لي مارك، فيهم بزاف ديال لي مارك. المهم حنايا حليناه دابا، حيدنا الفيسات ديالو نحطوهم هنايا، نكحلو البريز ديالنا شويه هنايا باش يكون عندنا شويه اتساع، وناخدو واحد الطورنوفيس ونطلعو من هنايا. ها هو تحل، ها هو الشغل شويه مداير فيه قيسو الماء. هذا قيسو الماء. المهم نشدو هادي بعدا شويه، نقيوها هي الاولى، نحيدو منها هذا قيسو الماء هذا. المهم ها هو لقينا هذا. دابا نشوفو هنايا فين عنده المشكل. المهم ها هو غادي نجبدو التيستور ديالنا الميتريكس ونتيستيو. المهم نشوفو بعدا الخيط هو الاول دائما، هذا الخيط هذا واش ندوز الضوء ولا ما ندوزش الضوء. الخيط هذا مدوز الضوء، الخيط ها هو مدوز الضوء مزيان، الخيط مدوز الضوء مزيان، ها هو مدوز الضوء، الخيط مدوز الضوء، ها هو الخيط مزيان. الخيط مدوز الضوء، هذه الصراحه ما فيهاش المشكل، هذه ما كاينش فيها المشكل. المهم دابا نحيدو هذه هنايا باش تعطينا اتساع، ونشوفو هنايا منين جاي المشكل. دابا المشكل عندنا هنا، ما ديك اللي كدوز له الضوء مزيانه، هذه مزيانه. المهم غادي نشوفو هاد الريزيستونس واش خدام مزيان، الريزيستونس خدام مزيان، ها هو خدام مزيان. المهم غادي نشوفو هاد النحاسات اللي لداخل واش مدوزين ولا ما مدوزينش. هادي مدوزه وهادي ما مدوزاش، هادي ما كدوز والو، هادي ما مدوزاش. اذا
المشكل غادي يكون هنايا في هاد النحاسه هادي. هاد النحاسه هادي دابا دخل ليه الماء وتصدات شويه، ما بقاتش كدوز لاص. المهم حنا غادي نحكوها واحد شويه، نحكو لها هاد الراس ديالها هذا حتى يبان النحاس مزيان، وديك الساعه نحكوها شويه بالقاعده حرش ونشوفوها واش غادا تخدم ولا ما تخدمش. لان هادو تا هما ساهلين، هاد الصراحه هاد الغلايه ديال الضو ساهل، ما كيكونش فيه واحد زعما واحد شي حاجه صعيبه والو. الا ما كانتش محروقه ليه هاد الريزيستونس هذا، الا كانت خدامه تقريبا هادشي اللي فيه هنايا كله ساهل. فيه غير النحاس هنايا، الا ما كانش تيدوز الضو راه ما غاديش يكون يشعل. المهم ها هي هاد الراس هذا هو شويه مصدي، غنحكوه ليه شويه هنايا، وغادي نشدو واحد شويه ديال هذا ديال البابيل ديال البابي باش نحكوه كما نقولوا قاعده حرش. غادي نديرو هنايا نحكوها مزيان حتى يبان الصفر ديال النحاس، حتى يبان النحاس مزيان احمر. الصراحه هاد الغلاي هادو كينفعو بزاف. بحال دابا هاد المشاكل، هاد الصراحه هاد المشاكل صغيره هادي يقدر يديرها بنادم غير راسو بلا ما يدي عند المعلم، لان ما فيهش شي حاجه صعيبه، كلشي باين ساهل. المشكل ديالو هو هاد النحاسات ديما فين ما يكون مثلا ما دايرش له الضو. المهم الا كانت خدام الريزيستونس خدام مزيان والضو واصل ليه، اذا هادو ما كيدوزوش الضو، هادو ساهلين. ها هما تيتحكوا مزيان حتى كيبدا يبان، ها هو بدا يبان حمر دابا. هادي حتى هي اللي من هاد الجهه حتى هي نحكوها شويه، لان دابا علاش حليناه نحكوها شويه مزيان، ونحكو هنايا عاوتاني شويه. هاد هنايا هاد النحاس هذا حتى يولي شويه، شوف كيموسخ، شوف لان سي نورمال داخل له الماء. ها دابا هذا مزيان، دابا ها هو تيبان دابا مزيان. المهم نردوه دابا هكذا بلا ما نسدوه، ونقيسيوه ونشوفوا واش غادي يخدم ولا ما غاديش يخدم. المهم نديرو هذا ديالنا هنا، ها هو بلاصتو، ونجيبو البريز تاع الضو ونديروه هنايا ونشوفوا واش غادي يخدم ولا ما غاديش يخدم، لان ما فيش شي حاجه صعيبه. يا بسم الله على بركه الله، ها هو خدم، ها الغلاي ديالنا خدم دابا، ها هو كيسخن، ها هو كنسمع فيه انا كيسخن، ها كيتحل الباب هكذا. ها هو شوف من الداخل كي داير، ها هو مزيان. هادو من الماركه الزوينه، هادو من الماركه الزوينه. السميه ديالو ماجي ميكس، وزوين الصراحه، باقي جديد مزيان. شنو هو المشكل ديالو؟ هو هذاك كانت قاس واقيلا بالماء، والمهم تصداو دوك النحاسات ما بقاوش كيعطيو لاص. ودابا ها هو خدام مخير، ها هو شاعل، ها هو الضو كيبان. المهم نزيدو نمسحوه واحد شويه، لان كيبان ليا باقي فيه شويه ديال تنقيو هاد النحاس مزيان حتى كيولي صفر صافي. وكتديروها الغلاي ديالنا خدام خير. نحيد البريز ونحطوه. الصراحه كاينه عاوتاني واحد، هاهي واحد النحيسه هنايا. الصراحه نحيدو البريز حتى هي نحكوها، لان حتى هي مقيوسه بالماء. هنا ساهل داكشي، ماشي ها هو كتحكها شويه باش تيولي دايز الضو مزيان. نديرو البريز ديالنا،
شنو هو اللي وقع له؟ هي كما هاد النحاسات خصهم يطلعوا واحد شويه باش نشوف. المهم نديرو فيه الماء بعدا ونجربوه، وديك الساعه نشوفو الغلاي ديالنا. ها هو نديرو فيه الماء. يا بسم الله على بركة الله. ها هو خدام. ها هو كان خاصو الماء لان هذا عنده واحد السيستيم ديال الا ما كانش الماء ما خصو الماء. ها هو خدام. المهم ها الغلاي ديالنا خدام. ها هو كيسخن الماء. ها هو كيسخن. ها هو كتسمعوه كيسخن. ها هو كيسخن دابا. ها الغلاي ديالنا خدم مخير. ها هو خدام مخير كيسخن دغيا كيسخن الماء. ها هو دابا غادي نحلو باش نشوفو. ها هو كيسخن دابا مخير. ها دابا الغلاي ديالنا خدام مخير. ها هو مخير. المهم هذا هو الفيديو ديال اليوم، ونتمنى يكون عجبكم، وما تنساوش تشاركوا معنا وتشجعونا باش نديروا فيديوهات اخرين. كل خطره نديروا لكم فيديو منوع. وشكرا كاع لجميع الناس اللي كيدعمونا، وشكرا الى اللقاء، الى فرصه قادمه ان شاء الله، الى فيديو اخر ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.